عملت الهيئة العامة للعناية بشؤون المسجد الحرام والمسجد النبوي على تخصيص مساحة 5000 متر مربع. نتحدث على بناء وتجهيز 4 مواقع. هذه المواقع تضم 48 غرفة مخصصة للمعتكفين. نتحدث أو نتواجد حاليا في أحد المواقع ال4 كما نشاهد اليوم بعد خروج أو إصدار التصريح للمعتكف عند وصوله إلى منطقة الاعتكاف في المسجد النبوي. هنالك خريطة إرشادية لأماكن المعتكفين. كل معتكف يصل اليوم إلى هذه المنطقة يستطيع معرفة الموقع المخصص له، وكذلك نتحدث على المكان المخصص للنوم والاعتكاف في المسجد. كذلك نتحدث سوف نقوم بالدخول إلى أحد الغرف المخصصة للمعتكفين بشكل عام. كما نشاهد الآن عمليات التجهيز، كما نشاهد الآن هي غرف مغطاة ومجهزة بأجهزة تكييف مركزية، وكذلك نتحدث على لوحات لمواقيت الصلاة بشكل عام. كذلك وجود عدد كبير من المتطوعين والعاملين لخدمة المعتكفين طوال الأيام القادمة. سوف أدع زميلي الآن عصام يقوم باستعراض المنطقة المخصصة للمعتكفين، وتحديدا منطقة الخزانات التي يستطيع المعتكف الحفاظ على أغراضه الشخصية داخل هذه الخزانات، وهي مزودة بأرقام وكذلك مفاتيح خاصة لكل معتكف. سوف أستعرض معكم بعض الأغراض أو القطع التي وفرتها الهيئة العامة للعناية بشؤون المسجد الحرام والمسجد النبوي. نتحدث على توفير شنطة ظهر، وكذلك نتحدث على وسادة خاصة، وكذلك نتحدث على كيس نوم كما نشاهد الآن، وكذلك أيضا توفير بعض الأدوات أو المستلزمات الشخصية للمعتكف حتى ينعم برحلة إيمانية كبيرة. أيضا كذلك نتحدث على توفير عيادات طبية في كافة المواقع ال4 للاعتكاف في المسجد النبوي، وكذلك وجود أيضا نتحدث على وجبات الفطور والسحور لكافة المعتكفين بشكل مجاني، وكذلك أخيرا وجود غرفة مخصصة لغسيل ملابس ومستلزمات المعتكفين طوال الفترة القادمة. من المسجد النبوي، سلطان السلمي، العربية.